هل تعلم أنه البحر الميت مستحيل أن تغرق فيه؟ أنا موجود في الداخل وما بعرف أسبح. وهل تعلم أنه يقال والله أعلم أن قوم لوط قد سكنوا هنا؟ وهل تعلم أن البحر الميت سيختفي قريبا؟ سأذكر السبب في الفيديو ليش. وهل تعلم أن البحر الميت أوطى منطقة في العالم موجود بين فلسطين والأردن؟ الكل بيعرف منطقة بحر الميت من الشواطئ والفنادق الجميلة، ولكن حنزور مناطق بعيدة كل البعد عن الفنادق والشواطئ الجميلة. وهل تعلم أن نيسان سلك وهنشوي من الحر والحمي؟ فعطنا لايكي واشتراكي وبرد علي وخلينا نبلش. يا الله. موقع أثري موجود فيه بقايا قلعة، قصر محصن، والصهيونية يعتبروا المكان رمز للتضحية، ومصادر ثانية تشكك في الأمر. تقول المصادر ما كان أي تضحية، فاليهود زمان تقاتلوا بين بعض زي ما إحنا العرب نتقاتل بين بعض اليوم. واليونسكو في 2001 أعلنت الموقع كموقع تراث عالمي. الارتفاع بين تحت وبين وين ما أنا واقف أكثر من 800 متر، وتحت هناك أوطى منطقة في العالم. إلى أوطى منطقة في العالم. وصلت أوطى منطقة في العالم. هناك خلفي ادعت الصحافة العبرية أنها اكتشفت نهر مجهول. איך הייתם מגיבים אילו היו אומרים לכם יום אחד, יש נהר שאיש אינו מכיר. אורכו קילומטרים רבים וזורם בתוך קניון חצוב. لا مجهول ولا شيء، حكي فاضي، والنهر موجود من زمان، ولو تدخل خرائط جوجل ببين معك. والنهر تابع لمصانع بحر الميت المسؤولة الأولى عن انخفاض نسبة البحر وعن تدمير كل المنطقة. الدخول للداخل خطير، وفي ألغام وما ألغام ووحل وما وحل، فأنا ما بدي أسوي حالي سوبرمان وأروح داخل جوا، فسيدخل مكاني الدرون. ما شاء الله، هذا هو طعمنا. بارك الله فيك. بارك الله فيك. اكل بسيط، اكل بسيط ونحن بسطاء كمان. بالضبط. بالضبط. بارك الله فيك، مشكور. شيخ رائد، نعم. ماذا ستصنع لنا في أوطى منطقة في العالم؟ سأصنع لكم الشكشوكة مع البيض إن شاء الله بإذن الله. وأين سننام اليوم؟ هننام على الحجار. خلفي هناك مصانع بحر الميت. أول مصنع تم بناؤه سنة 1929. أجاك شاب يهودي من روسيا مهندس مناجم، والانتداب لبريطانيا أعطاه تصريح ببناء أول مصنع. وبعد الاحتلال سنة 1952 بني عدة مصانع في منطقة بحر الميت. فالمصانع تصنع وتستخرج أملاح الطعام والفوسفات والبوتاس، وإضافة لمستحضرات الطبية والتجميلية ومواد ومعادن تستعمل بالزراعة وبالصناعة والكثير الكثير غير الملح. وتعد المصانع كارثة للطبيعة. إذا استمروا في ضخ المياه وتجفيف مياه البحر فسيختفي البحر قريبا. وتقول التقارير أنه معهم عقود عمل حتى سنة 2030، وهم معنيين قبل أن يصلوا لهذا التاريخ أن يجففوا آخر قطرة من البحر. كل هذه المنطقة كانت بحر، كان البحر يصل لحد وين ما أنا واقف بالضبط. مع انخفاض نسبة البحر تكونت حفر عملاقة، وأنا بأقرب نقطة من الحفر، والمكان خطير. ومثل ما عودتكم أنا ما بدخل الطائرة مكاني.
انظر لهذه المنطقة، قبل فترة كانت من أجمل المناطق بحر الميت، فاليوم المنطقة دمار وخراب، وكله بسبب انخفاض نسبة مياه البحر. يقال والله أعلم أن قوم لوط قد سكنوا منطقة بحر الميت، أي منطقة الله أعلم. في منطقة بحر الميت منطقة ضخمة بين فلسطين والأردن، وأعلى هذه المغارة موجود الصخرة، ويقال أنها لزوجة لوط. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. وفي الاتجاه الأردني في صخرة بتشبهها، وادعوا برضو أنها لزوجة لوط. قبل 53 سنة كانت هذه الأبنية معسكر للجيش الأردني، أما اليوم فهي لوح أو ألواح لرسامي الجرافيتي. اي او اي الصوت بجاوب، ما علينا. المهم كلمة مهمة للنهاية يا اخواني، قلة التفاعل تسبب اليأس لصاحب المحتوى. عجبك الفيديو حط لايك، انشر. فاليوتيوب اي فيديو لا يوجد عليه تفاعل يبقيه تحت اوطى من منطقة بحر الميت. بكفي انهم بيحاربوا كل فيديو مذكور في اسم فلسطين. اكثر فيديوهات عليها مشاهدة فيديوهات فلسطين، اليوتيوب منع الربح عنهن، ما بعرف ليش منع الربح. حتى لو تبحث في خرائط جوجل وخرائط ابل لن تجد اسم فلسطين، فانتم وانا لا نحتاج خرائط، فلسطين محفورة بالقلب جوا. فلا تقصروا يا اخوان في النشر. سلامات. الوصول للأعلى صعب. وصلت أوطى منطقة في العالم. هذه مخبوصة يا راجل، مش شكشوكة. والملح داخل كل جسمي، حس حالي مولع تولع يابا، يا زي السمكة وحاطينها على الغاز، ماني قادر اتحرك من الملح.